السلام عليكم ماما. اليوم محاضرتنا lateral consonants، يا الصوت الصحيح الجانبي اللي مثله يا صوت ماما صوت ال L. يعني الصوت الصحيح الوحيد اللي باللغة الإنجليزية اللي هو lateral هو صوت ال L. هذا صوت ال L، أخاف ما حد يعرفه بهالشكل. هذا يكتب، هذا الكابيتال مالته اسمه مثل واحد. التعريف مالته إذا تريد تعرفه، أنا طبعا حطيتكم روابط باليوتيوب شارحة بيها اللاترال كونسونانس، لكن هنا أنا شوية مختصر بالإعادة إفادة. شنو هو اللاترال كونسونانس؟ شلون نتعرف اللاترال كونسونانس؟ اللاترال كونسونانس is one in which the air passage through the mouth does not go in the usual way along the center of the tongue. Okay? Instead of the breath passing down the center of the mouth, it passes around the sides of the tongue. يعني أنت من تلفظ ال لا ايش تشوف بالضبط ماما؟ انه الصوت الوحيد اللي بيه الهواء ما يخرج من مركز الفم، انما يخرج من جوانب اللسان. تمام؟ طرف اللسان هنا يصعد والبليد يصيرون بتماس مع منطقة الالفيولار روج، بحيث الهواء يلتف دائر مداير جوانب اللسان ويخرج من خلال الجوانب. فهنا نوعية الإعاقة هي partial. There is a partial closure formed exactly in the center of the mouth. يعني أنت من تنطق ال L تشوف هناك إعاقة صارت بمركز الفم تماما، إعاقة جزئية كونتها by putting tip and blade of the tongue against the alveolar bridge. طبعا هو صوت alveolar لثوي بالمناسبة من حيث ال place of articulation، لكن ال manner of articulation هو lateral. يعني أنت من تريد توصفه شلون توصفه؟ تقول هو voiced، هو lateral جانبي، والفيولار من حيث ال place of articulation، لأن the tip and the blade of the tongue are very close against the alveolar bridge. So يعني when you say lateral معناها the only way for the air to escape is along the sides of the tongue. Why؟ يعني ليش هو صوت جانبي؟ يعني كل ساعة يدور على نفس الحلقة because one or both sides of the tongue are lowered so the air escapes along or around these sides. أنا كاتبة لك ملاحظة L is the only sound in English which is formed laterally. ليش the only sound in English which is formed laterally؟ تذكر هذا الكلام اللي هسه حكيته. بينما all the other sounds in English يشبيها are central. يجوز هاي تجيك فراغات، يجوز يعني علق. How L is different from the other sounds؟ تقول إنه different from the other sounds in the sense that the air passes out laterally from the sides of the tongue, not from the center. Formed centrally, all the other consonants are formed centrally from the center of the mouth, while English is formed laterally from the sides of the tongue. Okay, هذا يذكرني بمصطلح lateral explosion. إنه how L is different from T or D. إذا أريد أنطق ال يشبه الت والد، هي الت والد ولا ثلاثة بالبليس اوف ارتكوليشن هي الفيولار كونسونانس ماما، هي الفيولار كونسونانس من حيث البليس اوف ارتكوليشن. لكن إذا أنا أريد أنطقهم يختلفون بالمانر اوف ارتكوليشن. رايت؟ how in what sense؟ انطقهم ماما. أنت هسه الفظ هاي السيكونس ما بين الت والد وما بين ال الفظ ت ل أو د ل ت لا. سووا وياي، سووا براكتس شلون نسوي بالصف. هل تشوف انه طريقة نطق الت والدال اوكي بالضبط مثل لا ساوند، خاصة اذا تلفظها بشكل متعاقب هاي الالترنيشنز بين ت and لا اكيد تختلف. لان في حالة الت او الد اللي هي الفيلر كونسونانس تشوف انه مو فقط طرف ونصل اللسان في تماس مع سقف الفم، انما كل الجوانب، حتى الجوانب ايضا بتماس مع سقف الفم. يعني كل اللسان all the tongue is against the palate. بينما من الفظ ال دا اشوف الحاله تختلف. ليش؟ لان فقط الت طرف اللسان سوري او البليد are against the against the palate. بينما دا أشوف إنه size of the tongue are lowered، بينما جوانب اللسان ليست في حالة تماس. أوكي، هو هذا الفرق اللي يميزهم. لذلك مثلا هسه خلي ألفظ بات، هاي كلمة باتل، لو هي فقط بات شوف نهاية البات شلون تلفظ، تشوف tip blade والsize of the tongue are against the size of the palate. لكن حتى انتقل صار من الت لل sound من ألفظ بات باتل قسمها هيك بشكل مقطعين.
راح نشوف بحالة ال انه ينخفضون الجوانب، اوكي، بعد انه كانوا في حالة تماس مع سقف الفم، تنزل هاي الجوانب من سقف الفم حتى تسمح بخروج الهواء جانبيا، وهو هذا اللي يسموه باللاترال اكسبلوجن. يعني هي لو كانت باد او باد بوحدها كان يصير الاكسبلوجن through the center of the mouth, right؟ لان هي central consonants. لكن because T and D are being followed by L، فاكيد راح هنا يخرج يعني الاكسبلوجن مال الهواء جانبيا عن طريق جوانب اللسان. اوكي، فانا هنا وضحت لك اياها. The release of T or D sorry when followed by L by lowering only the size of the tongue. انا حررت الت والد، شلون حررتهم؟ يعني مجرد اني اسوي اخفاض لجوانب اللسان. because T and D شنو الفرق اللي يميزهم؟ راح ابينه. T they are formed with the tongue tip on the alveolar ridge and also the size of the tongue are against the size of the palate. كلها الطرف والنصل والجوانب تكون بتماس مع سقف الفم. لكن ال L sound is formed by tip on the alveolar ridge but شوف الفرق اللي يميزه، السايز شو تصير بيها are away، تكون مبتعدة from the palate. So the breath passes out laterally. So the only way for the L or to go from T and to L is by lowering only the size of the tongue, keeping tongue tip on the alveolar ridge, giving lateral explosion and causing the compressed air to pass out over the sides. إذا أريد أنتقل من البات باتشل، أوكي، إذا أشوفك انتقاله لأن إنه طرف اللسان والنصل أبقيهم أنا على سقف الفم، لكن مجرد أسوي إخفاض بسيط لجانب سقف الفم حتى أسمح بانتقالة الهواء جانبيا. ليش؟ لأن نهاية هاي الكلمة هي صوت جانبي. أوكي ماما، أعتقد هاي يكفي بالنسبة لللاترال اكسبلوجن بهاي المحاضرة. Thank you very much.